كرهتش اختي تدخلي من هاد الصهودات وهاد الحرارة يا اختي وما ديريش ليا الماسك يبرد لك الوجه ديالك. اختي كنتي في البحر، كنتي خارجه بهاد الشموشات، اختي تعالي نعطيك الماسك اللي غيبرد لك الوجه ديالك. بارك اختي من الصهودات، دخلي اختي بردي لي الوجه ديالك والعنق ديالك. دخلي اختي ندوزو المكونات ساهلين ماهلين، فيهم اختي غير الماء ديال خيزو. الماء ديال خيزو اختي راه كيبرد لك الوجه ديالك. دوزي اختي ويكون بارد من الثلاجة. دوزي اختي الوصفة. قهوة سريعة الذوبان اختي اللي كتحيد لك تصبغات ديال الشمس. قهوة سريعة الذوبان، خدي لي معلقه صغيرة، خدي لي معلقه كبيرة من المزيج اللي عندي وعندك. ضروري يا اختي حيت الشموشات والحرارة باش يحيدوا لك التصبغات ديال الشمس. راه قهرتيني، التصبغات ديال الشمس خاصهم يحيدوا اختي. وغتزيدي عليهم اختي الماء ديال الخيزو، الماء ديال الجزر اختي، غتحكيه وغتعصريه وغتخلطي ليا به الخليط وغديري ليا اختي لوجهك. غيولي وجهك اختي بارد عليك، لا وجهك لا عنقك اختي لا ايدياتك، اي بلاصة عندك فيها تصبغات ديال الشمس ديريها ليا اختي. ليا l'écran ديالك ديال Sandherm وخرجي ليا اختي للزنقه، ما تخافيش. اللي غتقلع لك اختي الشموشات ديال الحرارة ديال البحر اختي، هاد الوصفة اللي غتبرد لك الوجه ديالك اختي. بارك اختي من الشموشات اختي، راه انا ما كنقدش على الشمس وسمحي لي اختي والو يا اختي. هاد الوصفة غتحيد لك تصبغات ديال الشمس والحرارة اللي في الوجه ديالك اختي. ديريها لوجهك، ديريها لعنقك، ديريها لايديك، ديريها لرجليك. مكونات ساهلين ماهلين. غتاخدي لي اختي معلقه صغيرة ديال القهوة سريعة الذوبان، معلقه كبيرة ديال المزيج اللي عندي وعندك، حليب بودره ونشا عرفتيهم اختي. غتخلطيهم بالماء ديال الجزر، اييه الماء ديال الجزر. ديري معاك حركة explore، الله يرحم لك الوالدين ما حدك واقفة. غتخلطي لي الخليط، تقدري ديريه يوميا فيما تدخلي اختي من البحورات وتدخلي من الشموشات، ديريه لي اختي لوجهك وعنقك وايديك وترجليك، ما تخميش. المهم اختي اهم حاجة ديريها في هذا الصيف، غديري معاك واحد لاجر كبير اختي، غديري ليا l'écran الوجوهات والعنق البنات، عنوقات البنات، فهمتي اختي؟ ديري مثل ايديك Sandherm ديال Ecladerm، احسن écran في كمغرب اختي، غديريها ورحمي ليا الوالد. من الشموشات ديري لي اختي الماسك اللي غيبرد لك الوجه ديالك من الشمس ديال البحر ومن الصهودات اختي ومن الشموشات ديال الزنقة. الحرارة اختي ما نقولش ليك على حرارة كاينه هاد يومين. ديري لي الماسك ديال خيزو، غديريه يوميا لمدة اختي 10 ايام، غيحيد لك اختي التصبغات والشموشات اللي في الوجه ديالك. اختي راه كاين الحرارة، سمحي لي ضروري اختي ما ديري لي الماسك. تقدري ديري لي لوجهك، لعنقك، لايديك، لرجليك، لحمك اختي. مكونات ساهلين اختي، قهوة سريعة الذوبان، المزيج اللي عندي وعندك والماء ديال خيزو، غتخلطي لي الخليط وغطلي لي لوجهك. اش كتسناي؟ اش كتسنايني ما ديريش لي الماسك تحيدي لي اختي التصبغات ديال الشمس تيشدو فوق في البرد؟ تجي عندي تقولي لي ها العار ما عطيني شي وصفه. ما حدك دابا اختي في البدايات حيدي النهايات، فهمتي اخواتي؟ دوزي من تبغي تخرجي ديري لي اختي l'écran ديالك، طلي لي وجهك والعنقك وليديك. هذه اختي شتيها اللي كتحيد لك les taches وحماية عالية البنات. هذه Sandherm ديال Ecladerm، احسن écran يا البنات.